عمو بس يلا اطلع. ما شاء الله. اي والله في حياة عمركم ما طلعتوا مثلي. يلا يلا. انت احلى واحد بيعمل سيارين. لك لك انا مشهور بالمنطقة اني طالع سيرانات انا. ولك انت ما في مثلك. لك هي بلادنا اللي حلوة وفيها 100 مكان نروح عليه. المهم مشوار حلو. يلا يلا يلا. اهلا وسهلا، والله مبسوط بهالجمعة. دخيلك انا دخيلك. اهلا وسهلا. يلا اطلعي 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 يا اختي. لا في شيء يا جماعة؟ لا ما نسي شيء. يلا. على فكرة يا عيني عليك يا عيني عليك. لعيون حدا، ديروا بالكم. يلا. وينه هذا ابو المشاوي وينه؟ هلا بيجي عم يجهز اغراضه. يلا قولوا يا رب، قولوا يا رب. اطلعوا اطلعوا. خلينا نلحق النهارده. خذ ابو الياس. يلا يلا يلا. يعني اكيد اليوم بدي اكل مشاوي. يلا الله يسمع منك. يلا يلا. الله يسمعك مشاوي. يلا يلا فرشوا هي، فرشوا هي. يلا خذي خذي من عندك، خذي من عندك. والله انا حطي من يلا يا جماعة يلا. حطيه يلا تعال يلا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا، احلى جيراننا احلى عالم والله قرايبنا. لا في شيء يا جماعة، لا في شيء. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، وغنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي. حلوة يا عيني بلد، صابونة بالحمام، صابونة بالحمام، بالحمام في صابونة بلل يا عيني بلل. يا بترغي يا ما بترغي، يا بترغي يا ما بترغي، يا ما بترغي مرة بلل يا عيني بلل. صابونة على الحمام، صابونة بالحمام. وصلنا وصلنا شباب. يلا نزلوا الاغراض شباب. نزل نزل الاغراض كله. لا تنسى شباب، نزل فرشة كمان. يا ريس سمر وشرقية يا ريس، والبحر كويس يا ريس. صورنا صورنا بس. هون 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 سوا سوا. يا ريس صورنا صورنا صور صور. يا ريس. وما في احلى من بلادنا، ما في احلى من بلادنا. هي لنا هي لنا هي لنا هي لنا هي لنا هي لنا. ما في احلى من بلادنا، ما في احلى من بلادنا. هي لنا هي لنا هي لنا هي لنا. ما في احلى من بلادنا، ما في احلى من بلادنا. وهي لنا وهي لنا هي لنا هي لنا. ما في احلى من بلادنا، ما في احلى من بلادنا. هي لنا. نزل يا عم سوسي السمواتيات. الله على كل عليك يا عم. لك ما نسيته. حط الاغراض. حتى الفرشة. وين؟ دقيقة دقيقة شوي، خلينا نقعد هنيك لقدام احلى شوي. لك هون منيح، ليك انا طلع لي ما احلاها على الميات. يلا هون. يلا حط الاغراض، حط حط حط. نزلتوها كل الاغراض؟ ايه هدول كلهم. يا شباب المجدولات حدا نزلهم؟ ايه ايه كلهم. يلا okay. يا شباب اهم شيء الشوي، ها اهم شيء الشوي. يا زلمه شو هالبطل هذا جايبينه ياكل يعني؟ هات حصان صغار. شو بدك احسن من هي؟ انا عامل سبوري. خلص تعال. انا في هدول. حطها هيك، قرب على الطرف الثاني. جيب مين بده يفرم السلطة؟ خلص يلا هي. مين بده يفرم السلطة؟ انا انا. السلطة كلنا رح نفرم السلطة، طول بالك. جايبينه ياكل. شو رايكم ناخذ لنا صوره هيك قبل ما نبلش فرق؟ طلعني طلعني روحي. كلكم اطلعوا، كلكم اطلعوا، كلياتنا طلعانين. لحظة بس نظبط. يلا اجتمعنا هالجمعه. يلا جاهزين؟ طول بالك علي. يلا cheese. واحد، واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة، ثلاثة. ولك. ولكم شو عم تساووا انتوا هون؟ ولك بتعرفوش انه في انظمة وقوانين وممنوع السيارين بهالمنطقه؟ ولك انتوا ما بتعرفوا انه في ثروة سمكيه ما بتتقدر بثمن؟ والله هذا حدك يا عزمي، يعني ما بعرف انه بس عم نتسيرن يعني. عم تتسيرنوا، بتحملوا حالكم تمشوا من هون. مين هدوك كمان؟ خلال دقيقتين بدي اروح شوف هدوك الزوار اللي اجوا كمان، وبتعملوا حالكم بتفلوا من هون، معكم دقيقتين بس ولا نفس. شو كمان؟ خلاص لا توجوا لا توجوا يعني، عادي يعني. صار لنا 3 ايام عم نحضر حالنا للسيران يا زلمة. يا عمي يعني عادي يعني، والله معهم حق الجماعة كمان، عم يقولوا لكم ثروة سمكيه نادرة، قال في هون سمك نادر كثير وما عاد في منه بالعالم. حتى التصوير ممنوع. طبعا بدهم يحمون الجماعة يعني. يعني هلا ما في شوي؟ يا جماعة والله شغلة عادية كثير يعني، يعني ثروة سمكية وبدهم يحموها، محمية للسمك يعني. هلا يعني ليش تزعلوا منهم هن بالذات؟ إيه بهولندا البقرات ما فيك تشوفهم، الله وكيلك بحطوا لهم موسيقى وبس تطلع عليهم هيك من بعيد ما فيك تشوفهم. والله. لك ليش باستراليا؟ استراليا شو بيسووا؟ الكنغر فيك تشوفهم الكنغر؟ الكنغر بيحطوا له محمية وبتطلع عليه بس بالنواظير. طب okay هلا شو بدنا نعمل نحن؟ ايه خلص روقوا له، عندي محل هون كثير قريب وبنقعد فيه وبنتسيرن وبننبسط، خلص روقوا لا تنزعوا مزاجكم، شرفوا الحو. حلوة حلوة حلوة. شو بكم يا جماعة ليش ما عم تغنوا؟ لأنه فقست معنا القصة. يا الله كان منظر كتير حلو. يعني معقولة يقلعونا؟ صرنا من امبارح بنحضر للسيران. لك طولوا بالكم يا شباب، يعني معهم حق الجماعة، في ثروة سمكية بالسد بدهم يحموها بقى. يعني ليش نحن كل شيء لنا بالضد؟ ها هلا مثلا بهولندا مو بيحموا البقر؟ إيه والله البقر الهولندي ما بيخلوا حدا يشوفه، بيحطوا له موسيقى وروائق ولا بني ادم يشوفه. انا عم بقول لك. والكنغر، كنغر باستراليا ايه. كمان هيك عاملين له محميات طبيعية. شو بكم؟ يعني الجماعة معهم حق، عم يحموا السمك يا اخي. طب هلا اذا واحد بده يروح يقرب على الكنغر ما بيخلوه يعني؟ ولا بخلوه ولا شيء. طيب هلا شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ ما بدي اياكم تتضايقوا، خليكم رواق ومبسوطين. انا بعرف قرني قريبه هون بتجنن، احلى من هذا السد ب 100 مرة. وطول البنية يوم يا زين الدوالي واني علينا اليوم هي ديواني. طول البنية يوم يا زين الدوالي. قريبه قريبه القرنه. علينا اليوم. ايوه. ارجو خلي الغلاني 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 ايوه ايوه. انتو خلف الرداد الرداد ايوه. علي حدي وين رحتي عقلي براسي سور صاحبي بدي اعطيكي مسبحتي محسوبك شحرور الوادي الوادي الوادي. يلا شباب يا شباب يلا نزلونا على الاغراض، خلينا نتسير ننبسط. يلا. ولعندكم ولعندكم، شو رايكم ناخذ هيك شي صورة تذكارية؟ ايه. ها؟ okay. قبل ما ننزل الاغراض. بعدين بعدين صورنا صورنا. هربوا مشان الشجرة تاخذنا يا شباب. واحد، اثنين، ثلاثة. ولك لا تصور، ولك لا تصور، ولا شو عم تساوي انت؟ انتوا شو جايين تساووا هون؟ انتوا بتعرفوش انه هاي محمية طبيعية؟ ولك ما قريتوش القارمة المكتوبة لبرا؟ ها؟ جايين بس سيران. ولك سيران شو؟ سيران شو؟ ولك ما ضلش غيره غزال مبرقط هون، غزال مبرقط واحد وانا الثاني صرت هون، ولك معكم دقيقتين. بس يا اما بتفلوا يا اما ولك الغزال هرب. وينك؟ ايدك كمان هلا فقست يعني؟ لا كثير هيك كثير. يا الله الجو شو حلو. يعني بدنا نقضيها على الطريق، شو هالقصة هي؟ لك كمان طولوا بالكم انتوا، طولوا بالكم. يعني الزلمة موظف قالوا له ممنوع السيران، بيجي بيمنع السيران عادي يعني، عادي. والله الغابة حلوة. ليش ممنوع؟ ليش يعني ممنوع؟ لكم يا جماعة يا جماعة ما بدي اياكم تفقسوا، شو بكم؟ يعني عم بقول الزلمة انها محمية طبيعية، قالوا في غزال مبرقش. على فكرة انا هذا المبرقش قريان عنه، هذا بقيان عندنا غزال واحد قاموا عملوا له محمية يعني. يعني اليوم ما في شوي؟ لا لا بتصير غير عنا. ما بيهمك الا الشوي انت هلا. يا جماعة عادي، محمية طبيعية، يعني ليش بتدقوا على الجماعة اللي هون وما بتدقوا على برا؟ هلا بتعرفوا بالحديقه العامة بجنوب افريقيا ممنوع تفوت؟ ليش؟ ليش؟ ممنوع تشوف الحيوانات ابدا. وبتعرفوا انه بجنيف بحديقه الحيوانات كمان ممنوع تفوت لعند الحيوانات، بس تتفرج عليهم من برا. طيب هالمحمية اللي بتاخذ العائل بدنا نتركها، وين بدنا نروح؟ إيه لا هي عندي بقى، إيه عندي محل جديد بس ما راح لكم اياه، قريب كثير وراح يشكلكم مفاجأة. والله حلو يعني. يلا. حلو يعني؟ يلا يلا يا حلو كثير، يلا الحقوني وخليكم هيك فاتين لانه راح نقضي يوم كثير حلو. يلا. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، وغنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي. أملي أيمن كان يا بلدي إني أرجع لي. أهلا بها الطلي أهلا، أهلا بها العين الكحلة، أهلا بها الطلي أهلا، أهلا بها العين الكحلة. ألف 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 عليك. أجمل ما في الكون عيني أنا وهالمجنون، عيني أنا وهالمجنون. نون نون نسم علينا الهوى من مفرق الوادي. يا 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 طب طب ودلع يا تقول انا اتغيرت عليه انا ازعل. لا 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 لا. عين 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 عين. راحت عليك. لم لا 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 لا. يلا خلصونا، شو صار بالناس؟ مين بده خسرني؟ انا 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 والله انا. صدقوا اني مبسوط فيكم كثير. والله مبسوطين. اي والله. يا اخي وبلادنا ما في مثلها وما في احلى من يعني. لك يسلم هالدم. تسلم. اي والله اي والله. بتعرف انا بستغرب ليش هالناس بتسافر، لك ليش انت ليش بتسافر؟ ولا انت وين كنت رايحة؟ في احلى من البلاد، شيء ومي وببلاش. اي والله، لا شيء ومي ووجه حسن. احلى شيء احلى اي شيء والله. احلى شيء اليوم بسيراننا هذا انه اليوم بدي اكل شوي. لك الله عليك انت ابو بطن ابو بطن. ايوه شو رايك قبل ما نشوي ناكل هذا ناخذ لنا هيك صوره تذكارية؟ اي والله. اي والله. يلا يلا. ضيع شوي. لحظة لحظة لحظة، شو الصورة؟ ما صورة بدكم تاخذوا صورة؟ لكان صوره تذكارية مع الاسد. ايوه ايوه. من هيك ما بدي. يلا. يلا يلا يلا. يلا. تعال باسل. يلا. يلا. باسل صورنا باسل. يعني جبناه معنا. ايه ايه منيح. بلزمنا. انا هون بدي اقعد، انا هون بدي اقعد. تعي تعي. ايوه ايوه. هيك هيك. ايوه. ايوه خلينا كلنا نبين. ايه اوعى اجري. اخ يا ربي. بدي ابعثهم هذا لابن خالتي. انا اهم شيء اطلع انا بس. جاهزين؟ جاهزين. ظابطة؟ ايه. ايه ظابطة. لا. واحد، واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. ثلاثة. ولك عندك. تعالوا هون، تعالوا هون. انتوا شو عم تسووا هون انتوا؟ سيران سيران. ما قريتوش القائمة مكتوب عليها برا ممنوع السيارين؟ لا والله. ما قريتوهاش؟ ما تعرفوش انه اثار؟ تاريخ، حضارة. معكم دقيقتين. اللي بده يشوفه هون راقبته بدي يوم سامعين؟ سامعين ولا لا؟ مين هذوك اللي غاب؟ ولك انتوا لا؟ تعالوا هناك، تعالوا هناك. يا علينا. نفس القصة كل مرة. انبسطت هيك؟ يعني طارت المشاوي؟ ايه علينا. لك يا جماعة والله مو محزة، يعني مو محزة كلها. يعني هو هذا الزلمة بالأخير شو؟ موظف، موظف يقولوا له ممنوع حدا يفوت على آثار بيمنعهم، يعني ما بدها كل هالقصة. بعدين برا هيك كمان يعني ما بيخلون يفوتوا على آثار، وحتى بياخذوا منهم مصاري برا. ايوه بفرنسا وبافريقيا. احنا هون هلا. مبسوط؟ يلا عاونوا فردوا لي اياها. إيه والله والله عندي محل رح يطير عقلكم. ها يعني بالاخير المهم الجمعة وكل محلاتكم خير وبركة. ايه اهم شيء الجمعة، اهم شيء. يلا يلا قوموا تنشطوا، خليني اخذكم على هذا المحل مفاجأة مفاجأة. والله عن جد حلو كثير. إيه يلا قوموا. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي. قالت لك انت وعتغار حوالي العشاق كتار. انت والله العظيم انكم منورين و100 اهلا وسهلا فيكم. مبسوط فيكم قد الدنيا. بوجودك تغفرني لكن بوجودك. واشر حلاها على حالاتي، واشر حلاها على حالاتي، روحي علينا لاجلها. والله والله لو فتلتوا السند والهند بتلاقوا هيك محل. اهلا وسهلا يا 100 اهلا وسهلا. اهلين بأهلا. زيران احلى عالم. شو رايكم ناخذ لنا هيك صوره تذكارية قبل ما نبلش المشاوي؟ ايه اهم شيء اهم شيء الصورة. يلا يلا حسن، يلا قوم، يلا يلا لحظة لحظة، يلا شوي شوي. قرب لعندك، تعال عندي، اقعد. ايوه خذ لعنده هيك. خذ لعندك، وين وين انا هيك؟ يلا طبوا طبوا على بعض منيح هيك. طبوا طبوا قربوا. ثابتة، يلا يلا. انا اهم شيء اطلع. ها طالع معك. جاهزين؟ جاهزين. واحد، واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة، ثلاثة. لك ولا شو عم تساوي بقن الجيش تبعنا ولا؟ كائن طفيلي يقضي على الإنسان من 5 أحرف. الرجل. الرجل. كائن طفيلي يقضي على الإنسان من 5 حروف. كائن طفيلي من 5 حروف. المرأة. المرأة، ايه والله هي هي. المرأة. بمعنى المصيبة جمع مصيبة، كارثة. رجال، رجال. من 4 حروف كلمة بمعنى مصيبة جمع مصيبة. نسوان ما بتزبط. بنات. ايه واضحة، بنات. مرض إذا أصيب الإنسان به يقتله. ايه باينة. حب، حب. مشكلة العصر ومن 3 حروف ما بدها فورا بنت. تسمى مشكلة العصر. رجل، العمى ضرب انضرب. رجل. مرض قاتل ومن حرفين. ايه الحمار بيعرفها. حب. مرض يذكر في الحكاية والقصص المرعبة ويخاف منه الجميع. إيه باينة. زواج. وشو هي 100,000 وبيت بالضاحية وعرس بالشيراتون؟ أنا قدرتي هالشغلات قدرتي. لكن أنا بدها تسكنني مع أمك وطابة السادس وبلا أسانسير؟ شو رأيك بفستان العرس؟ ليش أنا شو دخل أمي؟ بعدين بيي أنا معه مصاري قد بيك متلتي على قلبه تلتلي؟ لك ما عمل لك شيء، عم قل لك عرس بمطعم مو بأوتيل. وفرش البيت من البيت الأنيق. ايه هو أحسن ما أسكن مع أخوك؟ وهدايا رايحة جاي لأهلك، هي شو اسمها؟ ايه إجباري أنا العروس. ايه أنا منين بجيب أنا؟ معك مصاري ليش لا تتجوز؟ لك انا معي مصاري؟ مين قال لك معي مصاري؟ اسمعي لقول لك. لا ترفع ايدك بوشي. لا تقولي ما ترفع ايدك بوشي. انا الزلمة وانا برفع ايدي بوجهك. كيف ماني زلمة؟